اهلا ومرحبا بكم، سؤال جديد وحلقه جديدة من برنامجكم سولوا الناس. سؤالنا اليوم كيتعلق بشهر رمضان. نزلنا الشارع باش نسولوا المغاربة واش كتشوف بان استهلاك المخدرات كيتضاعف في هذا الشهر الفاضل. نمشيو نشوفوا شنو كانت الاجابة. المخدرات بصفة عامة راه مستهلك الانسان، خص يحاول الانسان في هذا رمضان ينقص منه شوية. في رمضان normalement la drogue كتنقص، ما تتزادش. شنو اللي تيتزاد هو au niveau du système nerveux، هو انه تيتزاد بنادم تيبدا، فهمتي، تيبدا يتزير. هنا هادشي هو اللي تيتزاد تيبان لي انا، اما la drogue تتنقص. كيكثر المخدرات في رمضان. علاش؟ لحقاش كاين اللي كيشرب وكيحيد الشراب وكيدير بلاصتو المخدرات، كيكثر الحشيش اكثر، كيكميو الحشيش الدراري الصغار ولا حتى الرجال الكبار تما ولاو كيكميو الحشيش. الانسان اللي كيكون يدير مخدرات كيتزاد اكثر في رمضان، يعني كيولي مولا الفطور كيستعمل اكثر من داكشي اللي كيستعمل في الفطار. انما ربنا كي مع كيبقى نهار كامل صايم، في الليل كيبغي يعاود داكشي اللي ما ربنا ما استعملوش بالنهار خصو يعاودو بالليل. وما ربنا ملي كيشوف السحور قريب كيحاول ما اكثر عاوتاني، باش ما ربنا كيقول خصني نستعمل بزاف باش النهار كامل نبقى ما نتقطع مع هذا. داكشي كله غير صحيح. دابا بنادم اللي تيكون صايم نهار كامل تيكون مقطوع، محتاج لواحد خصو ضروري يكمي ولا ياك شي يوصل للمورا قبل الفطور كيكون موجد الجوان بعدا، تيبقى عطا تيصلي عارف شي يقصي وكيمشي يريح في شي قهوة ديال الشيشة ولا كيريح في شي بيار وكيبقى يفتح يفتح يفتح. وانا ما كاينش اللي تيضرني انا في راسي هو انه قبل ما يأذن تيضرب شي جوان تيبقى مبربه، اذا ما داش ليه النهار كيبقى شاده فيه تبويقه، اذا هنا راه شي تزاد وبنادم كيبقى عطاه الجوانات. اذا الله يعفو عليكم الدراري، وفي رمضان حاول هذه الفرصة باش ان اي واحد يحيد ديك البلية اللي فيه ويولي دري زوين و sportif. من الاحسن ليه كاع ما يبقى يدير هذاك، بقى كاع ما يبقى يشخدر ويدوخ الراس ويعمر الراس. اذا هذه هي الفرصة ديالو، اذا حاولوا الشباب باش تحيدوا البلية وباش تكونوا هكا احسن. كاع اخويا تيكون مدمن بزاف، تيكون في رمضان بكثرة بزاف، على حساب تيكون بنادم الادمان ديالو بزاف وتيكون سميتو وتيكون مدمن بزاف وتيستهلك بزاف ديال الكارو من ورا الفطور. الى هنا كنوصلوا لنهاية حلقة برنامجكم سولوا الناس. السؤال ديالنا كاليوم واش كتضاعف استهلاك المخدرات في شهر رمضان ولا لا؟ جميع الاجوبة اللي كانت بان استهلاك المخدرات كتضاعف وخصوصا مورا الفطور. الى اللقاء في سؤال جديد وحلقه جديدة من برنامجكم سولوا الناس. عطيني واحد مول الدار ماجيك عجينه بالنجيمات الزرقاء، مول الدار كيقضي على الليدام ويخلي اللواني بالنقشعل واللي رطبين واللي رطبين وفعال اقتصادي وفعال اقتصادي. ماجيكس المولات الدار اللي كتعرف تختار.